ورحمة الله وبركاته. معكم نونا من قناة يوميات نونا في المنزل، والنهاردة أقدم لكم ريفيو عن غسالة والدتي وهي نوعها يونيفرسال. وهنشوف دلوقتي معايا هي كام كيلو. هي 8 كيلو. ادي الحلة بتاعتها، وده المكان اللي بيحطوا فيه المسحوق. بحط المسحوق هنا، وحط كلور الألوان هنا، وأقفل الدرج. طبعا بيتنزل من هنا مع المية. ودول الزراير اللي يخص الغسالة. اول زرار وهو زرار الباور اللي انا بشغل بيه تيار الكهرباء، وتاني زرار اللي هو ده اللي هو بتاع التوقف او التشغيل. وهنا بيقول لي مثلا الزرار ده بيخليني اعرف المية اللي انا عايزاها سخنة ولا دافية ولا باردة على حسب الغسيل اللي انا هغسله. وبعد كده نيجي عند البرنامج، بعمل بقى برنامج نقع. هحط جينز، هدوس برضو عليه ملابس اطفال، تنظيف حلة كده. اللي بعديه اللي هو عدد الشطفات، في عندي 3 شطفات، وعندي شطفتين، وعندي شطفة واحدة. واللي بعد كده الشاشة الديجيتال طبعا اللي بتبين لي التايمر هيقعد قد ايه. وبعد كده اللي هنا دي اللي هو زرار مؤقت تأخير الغسيل. يعني عايزة أخر شوية في البرنامج، يعني عايزة أطول يعني أطول وقت الغسيل أو الوقت اللي أنا عايزة أغسل وقت أطول. وهنا ده منسوب المية اللي أنا المستوى اللي أنا عايزاه. أنا باخد آخر واحد اللي هو من 8 ل7. احنا النهاردة هعمل ان شاء الله ان انا هنضف الحلة. هي بقالها وقت اسبوعين ما اتنضفتش الحلة، فانا هنضفها وهوري لحضراتكم ازاي انا بشغلها عشان تنظيف الحلة. كونوا معايا. ورجعت لكم تاني. اول حاجة شغلت زرار الباور. ان شاء الله هدوس بقى على الاختيار. انا هدوس على الاختيار. ادي اول حاجة ماشي. بعد كده هختار تنظيف الحلة، تنظيف حلة. وبعد كده هلغي خالص اللي هو الشطف، هلغي كله. ده تنظيف حلة ماشي. بس هو كده ايه، تنظيف حلة. هيشطف مرة واحدة الحلة. ودي منسوب المية، وهندوس على ايه التشغيل. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هخليها تملى ويرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني. هنحط بس خطوة الخل. هي دلوقتي هتقعد 32 دقيقة بتغسل الحلة، بتنضف لي الحلة بتاعتي. وهي دلوقتي بتطلع اهو عشان نشوف. هي عندها وضعية امان، لما ترفعي غطا الحلة بتقف لوحدها وبتدي انذار. وده كان النهارده ريفيو عن غسالة يونيفرسال بتاعت والدتي. وانا بحب الغسالة الفوق اوتوماتيك الصراحة، مش بفضل اللي هي الاوتوماتيك الكامل. دي بالنسبة لي سهلة وسريعة، وجايباها في بيتي برضو، بس جايباها توشيبا. والصراحة يعني بتغسل كميات غسيل كتير وجميلة جدا ومريحانة يعني. فلو عجبكم الفيديو دوسوا لايك وشير وسبسكرايب، ويا ريت متنسوش تفعلوا الجرس اللي جنب سبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد مني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.